تخيل أنك على بعد ساعات من الامتحان وأنت لم تفتح كتابا بعد. تشعر بالذنب، بالتوتر، وربما بعض الذعر، لكنك في نفس الوقت تبحث بشغف عن حل سريع، شيء ينقذك، يدفعك للنجاح. تخيل أن هناك طريقة تجعلك تحقق درجات عالية حتى لو بدأت التحضير في آخر لحظة. هل هذا يبدو خيالا؟ ليس تماما في الحقيقة. هناك استراتيجيات بسيطة لكنها فعالة، يمكن لأي شخص حتى أكثر الناس كسلا أن يطبقها ويحقق نتائج مذهلة. والسر ليس في عدد الساعات، بل في طريقة استغلالها. أنصحك بمشاهدة الفيديو للنهاية، لأن هناك خطوة سحرية يفوتها كثيرون. أول ما يجب أن تفهمه هو أن العقل مثل السيارة، لا يمكن أن يتحرك بكفاءة إن لم تزوده بالوقود المناسب. كثير من الطلاب يقعون في خطأ فادح، يسهرون طوال الليل على مشروبات الطاقة أو الوجبات السريعة، معتقدين أنهم هكذا يستعدون، لكن الواقع أن كل ما يفعلونه هو إبطاء عقولهم. لو أردت أن يكون عقلك في أعلى مستوى من التركيز، فابدأ بتغييرات صغيرة لكن فعالة. اشرب الشاي الأخضر بدلا من القهوة، فهو يمنحك الكافيين مع حمض الثيانين الذي يحافظ على تركيزك دون أن يجعلك متوترا. وإن لم تكن من محبي الشاي، فبإمكانك أخذ مكملات أوميغا 3، نعم، كبسولات، والتي تمنح عقلك نفس الفائدة التي تحصل عليها من الأسماك الدهنية دون الحاجة للطهي وللوجبات السريعة. لا تتجه للبطاطس المقلية، بل للجوز الذي يحتوي على فيتامين إي الذي يحمي خلايا دماغك من الإرهاق. وحتى الشوكولاتة الداكنة يمكن أن تكون صديقك، فهي تزيد من تدفق الدم إلى الدماغ وتحسن من قدرتك على التركيز، لكن الطعام وحده لن ينقذك. هنا تبدأ الاستراتيجية الأهم، تحديد الأولويات. لا تحاول دراسة كل شيء، فهذه مخاطرة لا تجدي نفعا في وقت ضيق، بل كن ذكيا. حدد المواد أو المواضيع الأكثر أهمية، تلك التي غالبا ما تتكرر في الامتحانات. راجع إن كان معلمك قد وزع دليلا للمراجعة أو قائمة بالأفكار الأساسية، وإن لم يكن فتوجه مباشرة إلى ملخصات الدروس أو النقاط الرئيسية الموجودة في نهاية الفصول الدراسية. هذه كنوز حقيقية. أيضا لا تهمل الامتحانات السابقة أو الاختبارات النموذجية، لأنها تعطيك فكرة دقيقة عن نمط الأسئلة. بمجرد أن تجمع هذه المعلومات، صنف المواضيع إلى ما تتقنه وما لا تتقنه، وما يتم اختباره بكثرة وما نادرا ما يظهر. هكذا تركز أولا على نقاط ضعفك في المواضيع التي تتكرر، فهي التي قد توقعك في الامتحان. خذ مثالا، أحضر ورقة وقلم، ثم قم بإحضار كتب الامتحانات السابقة في جميع المواد. نأخذ مادة العلوم كمثال، نقوم بالتركيز على سؤال واحد مثل ما هو المصطلح العلمي، ونقوم بحصر جميع أسئلته في الورقة الخارجية، ثم نقوم بترتيب المصطلح الأكثر تكرارا ثم الذي يليه، ونجعل أولوية حفظنا للأكثر تكرار ونركز عليه. وهكذا في باقي الأسئلة. بعد أن تتعامل معها، تنتقل إلى المواضيع الأقل أهمية لكنك لا تتقنها، ثم في النهاية إذا تبقى وقت، راجع ما تتقنه بالفعل فقط للمراجعة والتثبيت. الآن وقد أصبحت تعرف ما تدرسه، كيف تدرسه. المفتاح هنا هو إشراك أكبر عدد ممكن من حواسك. لا تكتفي بمشاهدة فيديو للمذاكرة على اليوتيوب وكأنك تشاهد فيلما، بل افعل ذلك بذكاء. شغل الفيديو بسرعة لتوفر الوقت، وابدأ في تدوين الملاحظات أثناء المشاهدة. عندما تستمع وتكتب في الوقت نفسه، فإنك تجبر عقلك على معالجة المعلومات من زوايا مختلفة، ما يزيد من احتمالية تذكرها لاحقا. وتذكر، الهدف هنا ليس فقط أن تفهم، بل أن تتفاعل مع المحتوى وكأنك تعيشه. كرر هذه العملية مرارا، وستجد أن المعلومات بدأت تلتصق في عقلك بطريقة لم تتوقعها. بعد أن تكتب ملاحظاتك، لا تحتفظ بها في الصمت، اقرأها بصوت عال. ولو شعرت بأنك تبدو مجنونا لا يهم، سماع صوتك وأنت تشرح المعلومات
يحفز دماغك على بناء روابط جديدة وفهم أعمق. وإذا كان لديك شخص تستذكر معه، حتى لو كان أخوك الصغير أو زميلك في الغرفة، حاول أن تشرح له المادة. بمجرد أن تتمكن من تعليم شخص آخر، فهذا دليل أنك فهمتها تماما. هذه الطريقة فعالة لدرجة أنك ستتساءل لماذا لم تجربها من قبل. أما طريقة الدراسة الأكثر فاعلية على الإطلاق، فهي ليست إعادة قراءة الملاحظات، بل اختبار نفسك. البطاقات التعليمية والاختبارات القصيرة تجبر عقلك على استرجاع المعلومات، وهو ما يسمى التذكير النشط. وقد أثبتت الدراسات أنه يعزز الاحتفاظ بالمعلومة بنسبة تصل إلى 50%. لا تشتكي من ضيق الوقت. يمكنك بسهولة استخدام تطبيقات ذكاء اصطناعي تصنع لك بطاقات تعليمية من ملاحظاتك، أو تلجأ لاختبارات محددة بوقت تخلق لك جو امتحان حقيقي يدفعك للتركيز. ثم نأتي إلى السر الذي لا يعرفه الكثيرون: التكرار المتباعد. لا تراجع كل شيء دفعة واحدة ثم تنساه، بل عد إلى المعلومة بعد ساعة، ثم في المساء، ثم في صباح اليوم التالي. عقلك يتذكر أفضل عندما تعطيه إشارات متكررة بأن هذه المعلومة مهمة، كأنك تقول له: لا تنسى هذا. وكلما كررت في أوقات متباعدة، كلما أصبحت المعلومة أكثر ثباتا. ولا تنسى أن المراجعة قبل النوم مباشرة هي أقوى وسيلة لتثبيت المعلومات. الدراسات أثبتت أن دماغك أثناء النوم يعيد تنظيم المعلومات التي تعلمتها، يقوي الروابط ويجعلها أكثر رسوخا. لذلك استغل الدقائق الأخيرة قبل النوم لتدوين الصيغ أو المفاهيم الأساسية، وستندهش عندما تجد نفسك تتذكرها بسهولة صباحا. وأخيرا، هناك خطوة سحرية يفوتها كثيرون. عندما تبدأ الامتحان، لا تبدأ مباشرة في الإجابة. خذ أول 5 دقائق لتكتب على ظهر ورقة الامتحان كل القوانين والتعريفات والمصطلحات التي حفظتها. هذا ليس غشا، بل استراتيجية ذكية تبعد التوتر وتحررك من محاولة التذكر أثناء الحل. عندما تأتي الأسئلة الصعبة، سيكون كل ما تحتاجه مكتوبا أمامك، فتجيب بثقة دون تردد. كل هذه الخطوات ليست مجرد حيل، بل أدوات عملية تمكنك من قلب الطاولة لصالحك. حتى لو بدأت من الصفر، يمكنك أن تصنع فرقا حقيقيا. فقط توقف عن جلد ذاتك، خذ نفسا عميقا وابدأ. عقلك أقوى مما تتصور، وأنت قادر على النجاح أكثر مما تعتقد. المهم أن تبدأ الآن، ولا تؤجل أكثر. وإن كنت قد وجدت في هذا الفيديو ما يفيدك أو يلهمك، فلا تتردد في الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة، فبدعمكم نستمر ونقدم الأفضل دوما. ولا تنسى تفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد، فالمحتوى القادم يحمل لك المزيد من الفائدة والإلهام. فكن على الموعد دائما.